السلام عليكم، مرحبا بكم معنا في هذا لا فيديو ديدي لا كونطابيليتي دو سوسيتي في لو ديرنيير بارتي ديالها في شابتر 1. يعني بقى لينا ان سول تيب داكسيونير اللي هو لاكسيونير ديفايون كي ان كا ديفيرون تقريبا على لاكسيونير اونتيسيبي و لاكسيونير روتارداتير. سي اكسيونير اللي ما كيبقاش معنا دونك الديكلاري هذيك الديفايون كتجي من كلمه الديكلار فايت، يعني ما كيبقاوش عنده لي سورس فينونسيير باش يكمل معنا، دونك ما كيبقاش يكمل معنا في لونتربريز، دونك ديكلار فايت. حنا ملي كيديكلار فايت يعني كاينه ان سورتي ديالو وكيدخل ان اوتر اسوسي، دونك فوالا كنديرو ان غوبلاسمون ديال هذاك لاسوسي كي ديكلار فايت. غادي نبداو ليكزيرسيس ديالنا لو 1 3 2011 كرياسيون دي سوسيتي انونيم. دونك فوالا باش يجينا ليكزيرسيس سهل خصنا نقراو ايطاب باغ ايطاب ونخرجوا كل انغيسترومون كونطابل لراسو، ما نشركوش لي زونغيسترومون كونطابل ونبغيو نزربو، نقراو ايطاب باغ ايطاب وغادي نخرجوا بطريقه اللي جيت سهله ان شاء الله. لو 1 3 قلنا كرياسيون دون سوسيتي انونيم au capital de 1 million de dirhams، يعني ان كابيتال دو 1 million de dirhams divisé en actions de valeur nominale 100 dirhams l'une، يعني كل اكسيون كتسوى 100 درهم. Il n'existe pas d'apport en nature. Donc la première chose اللي très important ما كاينينش دي زابور اون ناتور، يعني خسر نعرف هذه المعلومه راه مهمه، يعني كنعرف كره لي زابور اون ناتور ما كاينينش. هذيك 1 مليون كامله دي زابور اون نيميرال. لي زابور سون ليبيري دو لا مواتي، يعني لا ليبراسيون كانت في الدقه الاولى بلا مواتي، يعني درنا واحد الاتفاق كو غنديرو باغ مواتي، عاد من بعد نشوفو كيفاش غادي يبقى يعني كما قلنا حنايا غير ما يكونش اقل من 25%، بلوس دو 25% راه مقبوله، غير ما تكونش اقل من 25%. دونك هنا راه فوت من 25%. لو 1 7 ابل دو troisième كار، هنا كاينه اون ابل دو troisième كار ا ليبيري افون لو 31 7، دونك كاينه اون ابل اي ا ليبيري افون لو 31 7 à la fin de mois، يعني في الاخر دو موا اللي هو لو 31 7 les associés ont versé le 1 sur 4 appelé à l'exception. اون فوا كنسمع هاد كلمه اكسيبسيون كنعرف كره شي حاجه في شكل، يعني شي حاجه خطر اولا شي حاجه اللي خسر دلال البال. de l'associé alpha qui a visé scrimi l'action et qui ne répond pas à l'appel، يعني ne répond pas كتعني ليها une soustraction et moins، يعني ما غاديش يجي واحد لا بار د لارجون ما غاديش تجي حيت il ne répond pas à l'appel، يعني ما ريبونداش دونك راه ما غاديجيبش لنا فلوس. après la mise en demeure، شنو après la mise en demeure؟ يعني بعد ما درنا مع الاجراءات صيفطنا ليه وعلمناه قلنا له ودي راه خصك تجيب لنا فلوس، هو ما دار لينا حتى شي رد، كيولي عند لا سوسيتي الحق باش انها تبيع لي زاسوسي لي زاكسيون ديالو ودير لي ان روبلاسمون بار اوتر اسوسي. هادشي اللي وقع. ابري لا ميزون ديمور سي تيتر سون فوندو، يعني كاينه اون فوند، يعني كنسمع كلمه فوند، دونك هذاك لاسوسي الفا غادي يخرج وغندير لي ان روبلاسمون بار ان اوتر اسوسي، هو اللي غيشري لي زاكسيون. ابري لا فوند غيولي عندي ان اوتر اسوسي لاسوسي دلتا، يعني غير اب من بعد الفا، يعني غندير ان غولو غيمشي الفا لي ديفايون غيولي عندي ان اوتر اسوسي اللي هو دلتا. هادشي ماشي مهم، يعني شكون ممكن ان روبلاسمون lequel les libérer le 3 sur 4 pour un montant de 80 000 dirhams. La société impute à Alpha les frais de notaire 2 000 dirhams et des intérêts de retard pour 900 dirhams. Le 24, la société solde le compte de l'associé Alpha et lui envoie un chèque pour un solde. دونك حنا باش ما نزربوش غنمشيو ايطاب باغ ايطاب. غنبداو باش بلا كيسيون نيميرو 1 اللي هي اش قالك لا سوسكريبسيون اي لا ليبراسيون دو لا مواتي. كما قلنا لو كابيتال سوسيال اي دو 1 مليون دو درهم composé uniquement par les apports en numéraire. Donc, on dirait la souscription ديالنا. أولا la souscription et la libération. La souscription قلنا il porte مانيير اللي ديجا شفناها بالنسبة اللي باقي ما شافش لي زوطر فيديو الأولين يرجع في لو لا دات. نديرو لا دات. عندنا ان كابيتال سوسيال دو 1 مليون دو درهم ليبيري قلنا لا مواتي 1 sur 2. دونك شحال لا بارتي ليبيري هي 1 مليون فوا 1 sur 2 عطاني 500,000. لا بارتي نون ليبيري راه هي 500,000 لانه دي بار ايغال. كيفاش كندير لا سوسكريبسيون 3462 كاين اللي كيدير 1، دونك راه ماشي مشكل، كاين شي اختلاف. دونك هذه في لابروفونديسمون، يعني من بعد ان شاء الله راه عاد بنادم غيولي يحترمهم ديال المانيير اللي هي قانونيه. هنا ما كندخلوش بالنسبه للاسكات، ما كنركزوش بزاف على لي كونط 2 ولا الان. دونك فوالا اللي كاين اللي غيستعمل 1 راه جوست، كاين اللي غيستعمل 2 راه جوست. ندير اكسيونير سوسكري، انا غنخدم بجوج اكسيونير سوسكري ابلي نون فيرسيتي. دونك لا بارتي اللي ابلي اللي هي لي 500,000 ها هي. وهنا 1119 يعني لا بارتي نون ابلي، يعني
actionnaire capital souscrit non appelé la partie اللي ما درتش لها لابيل. لو كونت 1111 يعني كابيتال سوسيال كندير لا سوسكري هنا كندير لا سوسكريبسيون دو كابيتال سوسيال 100% دائما كندير 100% دو كابيتال سوسيال اللي هو 1 مليون دو درهم. هنا 500,000 لا بارتي نون ليبيري او لا نون ابلي. من بعد ندير لا ليبراسيون ديال مانيير نورمال، ما كاين حتى شي اكسيبسيونيل. كان انولي لا بارتي لاش كان انولي لا بارتي لي ابلي، خصني نحيدها لان درت لها لابيل. دابا خص يكون لو فيرسمون 3462 انوليها. فين غيمشي لو فيرسمون؟ كيمشي لا بنك. دونك دائما كندير اون كونتر بارتي لا بنك. اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. دابا جا لو فيرسمون درت لا بنك نحيدو، يعني درت لانيلاسيون ديال 500,000 درهم. دونك جوست لانستون راه دوزنا ليكريتور الاولى اللي هي اول ليكزارسيس الاولى هو فيه لا سوسكريبسيون بلس لا ليبيراسيون. دابا نمشيو نكملو ليكزارسيس ديالنا ديال مانيير اللي هي عاديه. هادي درناها. دابا ملي كتمشي ايطاب باغ ايطاب ما كتلفش. لابيل دي تروازيام كار. شحال هو لو تروازيام كار؟ هو لو 1 سور 4 الثالث، لان داز في الدقه الاولى كانت 1 سور 2 اللي هما 2 كار. دابا ولا عندي لو تروازيام كار غندير لابيل دي تروازيام كار اللي هو 1 سور 4 ثالث تروازيام. شحال عندي لو كابيتال سوسيال اللي هو 1 مليون. علاش هنا خديت الكابيتال سوسيال؟ لانه 100% اون نيميرير. كون كان اون ناتور كنحيد منه لا بارتي ديال ديال الناتور كنخليه غير نيميرير، بحال كنخلي غير لي زابور اون نيميرير فوا 1 سور 4 اللي هي 250,000 درهم. ندير لابيل. ابيل كان انولي هاد لو كونط هذا، حيت اون بارتي من هاد لو كونط هذا غندير ليها لابيل. اون بارتي اللي هي شحال دو 25% يعني لا مواتي ديالو غندير لها لابيل. دونك كان انولي فين كان في بارتي دي بي. غندير دابا في كريدي 1119 اكسيونير كابيتال سوسكري نو ابلي. دابا ولات لابيل كاينه اون ابيل دي تروازيام كار. هنا كندير 3462 يعني كانت نو ابلي قلنا ولات اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي مي نون فيرسي. باقي ما جاش لو فيرسمون ب 250,000 درهم حتى الان. دونك جو بونس داكشي راه واضح. ابيل دي تروازيام كار. دابا نكمل ليكزارسيس ديالي. درت لابيل. دابا اش غندير؟ كاتريام ليبيراسيون. مي قبل تا نشوف ليكزارسيس. دابا حنا غاديين ايطاب باغ ايطاب. اش قال لك؟ هادي مشات حتى هي درناها بدي المانيير اللي مزيانه. دابا نمشي قال لك دير لا ليبيراسيون دي تروازيام كار. نمشي نقرا. حيت لا ليبيراسيون تقدر ما تكونش دائما بدي المانيير اللي هي هكا. قال لك لابير مزيانه. كاينه اون بوين à la fin du mois اللي هي لو 31/7. tous les associés ont versé le 1 sur 4 يعني tous les associés ont versé à l'exception de l'associé Alpha qu'ils avaient souscrit 1000 actions. Alpha عنده شحال؟ عنده 1000 actions مالو et qui ne répond pas à l'appel. donc ما استوجبش الطلب اللي هو لابيل، يعني ما جابش الفلوس. يعني ملي كنقولوا ما il n'a pas répondu à l'appel donc ما جابش لينا الفلوس. ما كاينش اون اونطري دارجون من عند الفا. دونك في لا بنك في لو 31/7 غتكون لي 200,000 لو 250,000 موان لا بارتي دو الفا كي نا با ريبوندي على لابيل. شحال هاد الفا عنده 1000 اكسيون فوا 100 درهم. شحال حنا درنا لا دومون؟ شحال انا با ريبوندي على لابيل؟ ماشي كنحسب كلشي. لابيل اللي كانت دو 25% دونك هي 25,000. يعني غندير 250,000 موان 25,000 لا بار دو الفا اللي ما جاتش تبقى 225,000 هي اللي استوجبت. يعني لي زوطر اسوسي جابوا لنا لي 225,000. غنديرو دابا لا ليبيراسيون. دابا هنا في لانيلاسيون يعني كما كان انولي هذا. دابا ما غاديش نانوليه ديال مانيير طوطال. علاش؟ لان كاينه واحد لابارتي ما جاش. غندير 3462 لا بنك كما قلنا اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. مي هنا كاينه غير 225,000 225,000 جوست الكاتريام كيسيون كاينه غير 225,000. دابا غنكملو ليكزارسيس ديالنا. دونك خصني نذكر كو هادي راني اني با انولي ا 100%.
يعني ماشي 100% باقي اون بارتي. هي هنا فين غادي نخدمو في الكماله ديال ليكزارسيس. دونك نكملو ليكزارسيس ديالنا تري نورمال. كاتريام لا سيسيون دي تيتر. دونك حتى الترتيب راه كيمشي دون مانيير سويفي لوجيك. Après la mise en demeure, ces titres sont vendus le 19 2011. نمشي ندوز ليكريتور دو فونت عاديه، سمحوا لي ما شفناش لي مونطو. دونك من بعد ما استوجبت لينا الطلب ديالنا وما قالش لينا بلي انه غيدير ان غوطار، يعني ما غاديش نصبروا عليه، خصنا نديرو ان غوبلاسمون، يعني نحيدوه ونجيبو ان اوترو اكسيونير، حيت ما قالش لينا انا غادي نتعطل ولا شي حاجه، ما قال لينا حتى شي حاجه، ما عرفناش. دونك اون فوا ما بقى قال لينا والو، اولا قال لينا راه جو ديكلار فايت. الا علنا قالنا نديكلار فايت، عندنا الحق اننا نديرو، اننا نمشيو نبيعو لي زاكسيون ديالو، حتى وكان ما يجاوبناش كاع عندنا لو دروا ابري واحد لي 30 جور من بعد ما كنصيفط لي لو ريكوموندي. ابري 30 جور عندي لو دروا باش انني نبيع سون اوكين يعني اكسيون جوستيس، بلا ما ندعي بلا ما والو. جي لو دروا باش انني ندعيه ونغومبلاسي. هادشي اللي وقع. من بعد ما جاوبناش ما والو، غنمشيو نديرو لا فونت ديال لي زاكسيون ديالو. لي زاكسيون ديالو اللي هما 1000 اكسيون، اون فا لو فوندي، غادي نديرو لا فونت، يتباعوا افيك ان بري دو 80000 درهم. هنا ما كنسوقوش واش غادي يتباعوا بلو فالي او لا موان فاليو، يعني واش غيتباعوا بالثمن ديالهم او لا غيتباعوا بكثر. هادي حتى لو ريغلومون عاد غادي نكونستاتيو هادشي. دونك غنمشيو حنا ايطاب بار ايطاب. غندوزو ليكريتور لا سيسيون دي تيتر، غندوزو ليكريتور ديال لا سيسيون اللي هي ديال 80000 درهم. دابا حنا لمن بعنا يعني لا سيسيون، هادوك لي تيتر ديال من كانوا ديال الفا، سون دي تيتر دو الفا. دونك كيفاش كنديرو؟ كنمونسونيو لاسوسي ديفايون الفا. نقدروا نديرو السميه ماشي مهمه. دونك راه لاسوسي الفا اللي غنبيعوا ليه لي زاكسيون ديالو، يعني هذيك لاباغ اللي غادي تباع راه اترافير لا فونت ديال لي زاكسيون دو مسيو الفا اللي غيمشيو لا بنك. 5141 لاكسيونير الفا كنرمزو ليه ب 4 8 كنزيدو 1. كاين اللي ما كيزيدش 1 هنا، غير لي سوكون زعما باش يكون تري كلير. بشحال بعنا قلنا ب 80000 درهم. هذيك كتسمى ليكريتور دو فوند ديالاش ديال لي زاكسيون دو الفا. قلنا يعني لي زاكسيون دو الفا. حتى علاش مونسونينا لاكسيونير ديفايون الفا انا. ولكن راه غاد نديرو لا ريغولاريزاسيون حيت 80000 باش بعنا لي زاكسيون ديالو. ولكن راه كاينه دي بارتي اللي حنا مازال ديالنا ودي بارتي اللي ديالو. دونك هادشي اللي غادي نشوفو. ولكن قبل ما نشوفو هذا اش قالك لا كونستاتاسيون دو لا ديت سور الفا. كيفاش لا ديت؟ يعني داكشي اللي كنتسالو الالفا، لي ديت اونفير الفا. شنو كنتسالو الالفا اونفير الفا؟ شنو كنتسالو؟ اول حاجه اللي كنتسالوه هي لا بار اللي ما جابش، troisième كار كي نا با ريبوندي خصنا ناخدوها. حيت دابا درنا لا فونت كي نا با ريبوندي خصنا ناخدوها اللي هي دو 25000. اول حاجه. ثاني حاجه كنجي نقرا اش قالك لو كاين تاتات 80000 درهم بشحال بعنا لا سوسيتي امبيتا الفا لي فخي دو نوتير. دونك لي فخي اولا لي شارج اللي عندهم علاقه مع لا فونت اللي هما لي فخي دو نوتير حتى هما غنحسبوهم عليه. اون فالي امبيتي سور الفا 2000 درهم. اون بليس لي روطار لانتيري دو روطار اللي دار لينا، لانه نورمالمون راه كان خاصو يستوجب في لو 31 سات. حنا ما درنا لاكسيون حتى لو 19 وما تباع داكشي حتى لو 19، يعني كاين ان روطار دو 900 درهم. دونك هادشي كامل سون دي ديت كو لاسوسي الفا دوا بايي ا لونتربريز. دونك هادشي راه كامل لابار اللي ما جابش بلوس لي فري اللي خلصات عليه الشركه باش تبيع عليه لي زاكسيون ديالو. دونك ما كتخلصش عليك الشركه، كتخلصهم هو من اول مره وعاد كتحسبهم على لاكسيونير. دونك هادشي كامل اون فالي زامبيوتي سور الفا كما قلت لكم 2500 بلس 2000 بلس 900. دونك دابا غنديرو لامبيطاسيون اللي هي الكيسيون كنظن 4 5 لاكسيونير الفا. دونك اكسيونير الفا هنا مني بعنا ليه، يعني مني كان كيتسالنا فين كان مع لي ديت فين كيكونوا في الباسيف، يعني كيكونوا في كريدي. ولكن بما اننا بغينا نقصوا لا ديت لان اون بارتي راه ديال لا سوسيتي، يعني خصنا نحيدو من لا ديت، كنديرو لاكسيونير ديفايون
اولا لاسوسيي ديفايون فين في الدي بي باش نقصوا لابارتي. اشنو قلنا في هذيك لابارتي؟ كاينه 3462 ديالاش اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي. لو فيرسومون لي ما دارش دو 25000 درهم اولا بلوس لي فري دو نوتير. لي فري دو نوتير اللي غنمونسيونيهم هنا في ريمونيراسيون d'intermédiaire et honoraire. نخلي لكم لو كونط 6136 عاد بلوس لي زانتيغي دو روتار اللي هما دو 900 درهم. كاينه 2000 ديال النوطير وعاد لي زانتيغي دو روتار دو 900 درهم. دونك شحال ولينا كنتسالو؟ نديرو بعدا لانتيغي اللي خصو يخلص لونتربريز، عاد الريمونيراسيون ديال النوطير اللي باع لي زاكسيون، عاد لابارتي اللي ما كناش كنسالو. هادو كاملين غنجمعوهم وغادو نحسبوهم عليه اللي هما دو 27900 درهم. دونك فوالا جي امبوتي لي ديت سور مسيو الفا. نعم. دابا شنو كاين عندي؟ لا كيسيون الاخرى. دابا مسيو الفا بعنا ليه بصح، ومني بعنا ليه راه ماشي هذيك الفلوس كامله ديالنا، يعني ديال لا سوسيتي. كاينه اون بار ديالو، اون بار ديال لا سوسيتي. هذيك لا بار ديال لا سوسيتي اون ديجا، حيت هو ديجا هاد الفا ديجا عطانا واحد ان مواتي. هاد المواتي الاولاني راه ديجا ليبيراه. دونك راه كاينه اون بارتي ديالو، اون بارتي ديال لونتربريز. دونك خصنا نحيدو. راه حسبنا عليه ديديت. دابا غادي نحيدو لي بارتي اللي كنتسالو وغادي نعطيوه داكشي اللي بقى باقي كيتسال الشركه. دونك كيفاش كنعرف؟ باش خصني نبقى هنا باش تشوفوني كيفاش غندير ليها. ندير سمحوا لي حيدت هادو، غنحاول نجيبهم غير هنا 2900. ندير ان كونت شيماتيك او نون دو 4468 دو مسيو ديفايون. شنو كندير؟ كنجي كناخذ هاد لي 80000 فين محطوطه في كريدي نحطها هنايا، وهاد 27900 فين كاينه في التي بي غنحطها هنا، وغنسولدي لو كونط. غندير ان سولد كريديتور، يعني كنسولدي لو كونط. عندي هادشي راه ديال ليكريتور جورنال، ديال الكونط شيماتيك 52100 لي كوندوا فيرسي. يعني هادشي اللي بقى كيتسنى من بعد ما حيدنا لابار اللي ما جابش لينا بلوس لي زانتيري. دونك هذيك بحال هذيك لي 50000 اللي عطانا في الاول راه حنا غنعطيوها ليه دابا. دونك هذاك الشيء اللي هذا راه غنعطيوه ليه، بانه ما غيكمل صافي. راه خصنا نعطيوه داك الشيء اللي كاين اللي عطانا في الاول. راه ما كنعطاه لينا. دونك راه هو ما عطاش ابارتيغ دو تروازيام كار، اما لي دو بريمير كار راه عطاهم لينا. دونك بما انه ما غيكملش خصنا نرجعوهم ليه، ولكن ما نرجعوهم ليه حتى نحسبوا ليه لي ديت وهذوك لي شارج اللي كلفنا عاد كنرجعوهم ليه. دونك شحال غنرجعوا ليه؟ 52100. شنو كندير باش نسولدي لو كونط؟ بما ان السولد فين كان سي ان سولد كريديتور، غادي نديرو 4468 اسوسي ديفايون 52100 درهم اللي كان كيتسالنا اللي بقات عندنا، اي بنك يعني بدنا نعطيو فلوس من لا بنك. وهادي كنسميوها فيرسمون اولا الغومبور سومون دو مسيو الفا، هو لي دو لو ديفايون. دونك فوالا جيسبر كو تكونوا شديتو معنا في هاد ليكريتور جورنال اولا هاد ديفايون. راه تقريبا الحمد لله اون بو تيرميني هاد لو شابيتر 1 كي لو شابيتر لو بلو لون، يعني في لي 3 شابيتر ولا لي 4 شابيتر اللي كاينين. ونسبر انكم تكونوا شديتو معنا، وما تنساوش بارطاجيو مع صحابكم ان جيم. ان شاء الله راه كاين ان جروب اللي كنخدموا فيه. اي جيسبر كو نكملوا ان شاء الله دون مانيير اللي هي مزيانه، وكيكونوا دي جروب دي لايف اورغانيزي في لو جروب اللي غنخلي لكم لو لين ديالو سوا في هاد لا فيديو سوا في لا فيديوهات اللي قبل. راه غادي تلقاو لو لين يعني في الديسكريبسيون ديال جروب فيسبوك اللي كنديروا فيه دي لايف وكنجاوبوا على لي كيسيون ديالكم. ميرسي بوكو، نتمنى تكونوا استفدتوا معنا.